هاد البنات هادو حتى لفوقاش غادي يبقاو بلا زواج؟ ملي غادي يكبروا شكون اللي غادي يكبر معاهم؟ شكون اللي غيديهم للمستشفى؟ شكون اللي غير إلا ماتوا غيدفنهم؟ راه كاين دابا اللي كنقول لكم والله إلا يعني سيدة أستاذة جامعية ماتت في بيتها وحدها، لا راجل لا ولد لا بنت لا حتى شي حاجة. سيدي غير تزوجوا بلا قاعة الحفلات. بالمناسبة إلا تسمعتيو ليا الآباء شجعوا بناتكم على الزواج، اللي جاو كان مقبول شوية توكلوا على الله، فهمتي؟ قرقبوا عليه، ما تخليوش يفلت. والبنات ما تبقاوش تقولوا حتى نقراو حتى نتخدموا، ما كاين لا قرايه. شوف كل شيء ممكن ديروه ملي تزوجوا، ولكن إلا فاتكم الزواج ما غتنفعكم لا قرايه لا حتى حاجه، غتبقاو بوحدكم، فهمتي؟ ولا بحال بلارج، ومازال بلارج راه تيكون.